بسم الله. سي مصطفى، مرحبا. الله فيك. مرحبا بالسي مصطفى، مرحبا بك سيدي الحمد عمنا. لله، الله الله يبارك سبحانه فيك. وتعالى ما حشمنا الله حتى يسلمك. تلاقينا. الله يسلمك. الاخوان، مرحبا بكم مرة اخرى في الورشة ديالكم، طبعا اللي هي ورشه بن صالح رمح او المقر ديال تعاونية الرمح. هذا الاخ من اول واحد صراحة وكنعتز بها، اول واحد من المتابعين ديالي الاوفياء، وهذا الشيء كيشرفني باللي يزورني في مدينتي وفي ورشه ديالي، طبعا اللي هي طبعا ورشتكم. كان معايا وعيط ليا في الواتساب وبقات علاقة ومحبه لله تعالى، حتى قال لي ان شاء الله راني غادي نزورك في الورشة ديالك. وطبعا حقق الله سبحانه وتعالى هذه الامنية، وكنطلب الله سبحانه وتعالى لا يحشمنا. مرحبا بك السي مصطفى. بارك الله فيك. هذا الشيء كاين ولا ما كاين؟ آه طبعا. احكي لنا كيفاش تتعرفنا وكيفاش القصة السي مصطفى. القصة السي صالح، هو انا بعدا من المتابعين ديالك. الحمد لله، كيشرفني خويا هذا الشيء. وخاصة هاد الآلات الوترية والجيتار هذاك الشيء من المعجبين ديالها. الحمد لله. وكنتصل الحمد لله بزاف ديال الناس اللي الحمد هما لله. في هذا الميدان ديال الفن. الحمد لله. كلشي عندي الواتسابات ديالهم والفيسبوك ديالهم. الحمد لله. وما بقيت كنقلب حتى لقيت الاسم ديالك وهذا في مدينة العيون وهذا، الحمد وانا لله. عرفتيني من طبيعة الحال جيت من مراكش، من منطقة الحمد لله. مراكش. مرحبا وكيشرفني. والمنطقة ديال بالنسبة للعيون، انا من سكان العيون القدام ديال 77. 77 ايام العيون 77 اللي ايام كانت العيون، 76 77 تبارك الله. حتى سنة 94. تبارك الله. 95. سبحان الله العظيم. عاد مشيت للداخل وبقيت في منطقة مراكش ديك الساعة في العمل وهذا. تبارك الله. وبقيت حتى وصلت هاد الوقيته سبحان الله العظيم باش غنتصلوا، وقلت لا بدا ما نجيو نزور السي صالح. والله سيدي الله كيشرفني. ضروري نجيو ونشوفوا ومرحبا هذا. بك. الله يبارك وبكل فيك. صراحة هذا هو الاساس من هذا الشيء هذا، راه واحد العدد، وبغيت نوصل هذه الفكرة هذه الاخوان، الله يجازيكم بخير. عبدو ربي هذا السيد غنسولك قبل ما نقول هذه المسالة هذه، بغيت نسولك واحد السؤال. نعم. واش داك الشيء اللي كنتي كتشوف في الفيديوهات واش لقيتيه في هذه الورشة هذه ولا لقيتي لا شي؟ فعلا، انا كانت في الاذهان ديالي كنقول الوقت اللي غادي نجي عند السي صالح غادي نلقى بزاف ديال التغييرات، ولكن الحمد لله داك الشيء اللي شفت هو اللي كاين في الواقع. هذا هو الحمد ما لله. كاينش شي سبحان الله شي تغيير ولا شي هذا حاجة. هو فعلا. الحمد لله. وحتى جيتي الناس اللي شفت كيجوا عندك وهذا، داك الشيء اللي لقيت هو اللي كاين سبحان الله. الحمد لله. يعني وجيتي ولقيتينا في مشكلين في واحد في العمل وفي واحد اللوحة وكذا وكملنا الحمد لله. يعني شوف العمل غادي. الاخوان الله يجازيكم بخير، كاين واحد العدد انا عبد ربي كنشرح لكم بعض الالات وكنشرح طريقتي وبالطريقه ديالي البسيطة اللي باش كنتكلموا مع الناس عامة. انا كنعرف باللي انني الا بغيت نصنع شي فيديو كما كيديروا شي وحدين سامحهم الله، كي هو تيقلب للربح، ماشي تيقلب لك انت تستافد، فهمتي؟ تيقلب للربح، تيوريك بعض اللقطات في الاله وهذه وهذه، ولكن انت راه ما تستافد والو، كيوريك غير كيفاش كيدار، ولكن باش غادي يقول لك المشكل ويشرح لك المشكل ما كاينش. باش نكونوا واقعيين قليل قليل جدا. وزائد انا راه ما تنقلبش للربح، ما عمري قلت لشي واحد partager ولا دير j'aime ولا شي حاجة. انا تنقلب ناس بحال هاد الاخ مصطفى يجي عندي يولي صديق ديالي. وعلى العموم باللي انني حتى انا عندي آلتي معاكم، حتى انا عندي آلة ديالي وعزيزه عليا وكنعزف عليها وعندي غيره عليها، بما حكم الحمد لله انا محظوظ لانني في الصناعة التقليدية ومزجت ما بين هذا الشيء هذا والحمد لله. ما غاديش نقول لكم الشواهد ولا داك الشيء، نساو عليا، انا ما تسولنيش على الشواهد اللي عندك ولا شنو عندك، سولني اش كتعرف. دخل معايا سولني في الصنعة في شي حاجة غادي نتكلم معاك داك شوية اللي كنعرف باش نكونوا واضحين. وكنتمنى ان شاء الله نكونوا نزيدوا لقدام، واخا كيكونوا سامحهم الله شي وحدين كما قلت لك، ولكن انا ما عندي مشكل. انا راه كما قلت لكم كنتشارك مع اخوتي داكشي اللي ديك البركة اللي تنعرف تنتشاركها معاكم. والف مرحبا باي واحد بغى يزورني في الورشة ديالي، راه هي هذه الورشة ديال السي مصطفى، وقبل علينا ومرحبا بك يا سيدي، واشرب معنا كويس ديال اتاي. بما حكم كنعرفك واحد الانسان اللي هو يعني الحمد لله تلاقينا وكنشوف الحمد لله مجموعين المسجد الحمد لله. واللي عجبني فيك يعني انك انت كتضبط الوقت على اننا باش نكونوا واظبين على الصلاة ديالنا، وكنصح بها اي واحد. انا كنفكر اليوم غادي نخالف شوية من الهدايا اللي كنعطي، ولكن غادي نجيبها لك من الجيب ديالي، وفكرت انني نعطيك هذا التسبيح هذا اللي هو من الخشب اللي اخذها تفكرني به. ومرحبا بك السي مصطفى، مرحبا بك خويا. ومرحبا بك الف مرة الله في الورشة طبعا اللي هي ديالكم هذه كاملين وديالك انت السي، مرحبا بك وتقبل الله منا ومنك. الحمد لله الاقدام اللي هي مباركه. عندك شي كلمة سي مصطفى؟ الكلمة اللي كنبغي نوجه كاع الناس المتابعين ديالك هو كاع اي واحد عنده شي فكره، عنده شي حاجة في الاصلاح ديال الالات، عنده شي حاجة خاصو يتواصل معك فيها. بارك الله فيك. ولي حشمنا الانسان اللي عنده كاع شي حاجة ولا شي حاجة في ال vernis، يعني في العود، شي حاجة بغى يصلحها، يغيرها، يموديفيها ولا كذا، ما المعلم صالح راه بحال كيشتو في الفيسبوك ولا هذا، راه بحال شفتو في مباشره، نفس الشيء. الحمد لله، ما كاين حتى شي تغيير ولا شي حاجه، الحمد لله. وكنتمناو ان شاء الله هاد الجليسه هذه تكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.